برج العذراء والأيام اللي باقية من شهر ديسمبر 2025 أو لآخر 2025 يا برج العذراء. الأيام اللي جاية بيكون في تحسن ملحوظ في صحتك وفي أوضاعك المالية. حاول إنك أنت تعمل تشيك اب على صحتك لو أنت تعبان من حاجة، أو لو أنت مش او لو انت مش بتشتكي برضو. خلي بالك، في تحسن واضح في الصحة ان شاء الله لو كنت بتعاني من حاجة، وفي تحسن في الاوضاع المالية. بالنسبة للاوضاع العاطفية هنفتح وهنشوف، يلا بينا. وحشتوني يا شباب. خليك معانا للاخر يا برج العذراء. برج العذراء، ايه طاقتك يا حبيبي يلي بتسمعني دلوقتي في الوقت الحالي؟ حابة اشوف طاقة المال والارزاق والعمل، اهم حاجة عند برج العذراء انا عارفة. اول حاجة ناخدها، الله. برج العذراء كان عنده مشروع او حاجه. لو انت عندك بيزنس او لو انت شغال في حاجه كانت بتزدهر جامد جدا، وكانت محسساك ان انت مش عايز اي حاجه غير دي خالص في الوقت الحالي. فجاه حصل لك حاجه، اتصدمت صدمه كبيره، او حصل شوك كده من حاجه، في حاجه حصلت فجاه. بعديها قررت انك انت تبدأ من اول وجديد، او بتقرر انك انت تبدأ من اول وجديد حاجة تانية جديدة. بيحصل لك حالة من الهدوء والثبات الانفعالي كويسة جدا، وبتبدأ انك انت تفكر وتكتك كده وتوصل علشان توصل للي بالك عليه يا برج العذراء. وفعلا بتنجح انك انت توصل للحاجة اللي في دماغك يا برج العذراء. برج العذراء فاتح قلبه للحياة وفاتح قلبه للعمل، وعنده موتيفيشن جامد جدا. هو ما بين الاكستريمز دلوقتي، التو اكستريمز، حاجة ناجح فيها جامد جدا وحاجة تانية عاملة له صدمة كبيرة جدا. هنشوف الصدمة الكبيرة دي إذا كانت صدمة عاطفية ولا لأ، وهنكمل. خليكم معانا للآخر، أوكي؟ يلا بينا نشوف رسالة من الملائكة. بيقول لك فير، خلي بالك الحواديت. عارف يقول لك كان في عندك في حياتك حدوته تخوف. سيبك خالص من الحواديت اللي تخوف بتاعت زمان، وابدا من اول وجديد وحاول تفكر على الحلول يا برج العذراء. وان شاء الله انت بتقدر تجتذب الحلول الصح وتاخد خطوه حلوه لقدام. وبيقول لك healing كمان open fully to the loving. طيب بيقول لك حاول انك انت تفتح قلبك للحب على الاخر، لان هو ده اللي هيعمل لك استشفاء او هيغسل طاقتك كلها من جوه. كل الكروت طالعه لي ان انت ما بين حالتين. شايف عندك خوف، وعندك عندك خوف جامد من اللي جاي من صدمات قديمه. يلا بينا نشوف طاقة حبيبك اللي انت فاتح عليه القراءة ايه، ونشوف برضو بعديها وضعك العاطفي. ماشي. انت بقيت بالنسبة لحبيبك ده، هو بيشوفك حاجة جميلة جدا، حاجة نجمة كده في السماء. بيشوفك انك انت حد تقيل، حد دايما عنده رضا نفسي، حد كده، اللي هو ده اللي انا كنت بتمنى ان انا ارتبط بيه. ده حبيبك بيقول كده، وبيقول ان هو ندمان جامد جدا، واقف عمال يفكر في كلام قاله او في حاجات عملها، وبيحاول ان هو يشتغل جامد جدا على حاجة هو عارف ان انت كان وعدك بيها يا برج العذراء. ربما يكون الحاجة دي بداية جديدة في مشروع أو في بيت، هي عتبة جديدة كان وعدك بيها، وممكن يكون كان وعدك برضو يجيب لك عربية، الله أعلم. أنا اللي أعرفه إن برج العذراء هو اللي دايما بيجيب الحاجات دي لحبيبه. بس إيه، ممكن تكوني أنت واحدة وهو حبيبك اللي وعدك يجيب لك حاجة كده. المهم إن أنا حابة أقول لكم إن في قدر لكارما. كارما بتتحقق وبتشوفها يا برج العذراء. بتشوف في حبيبك كارما حاجة، وحق بيترد لك، حق بيترد لك، وعدالة بترجع لصاحبها. الله. برج العذراء النهاردة قراءة تجنن تجنن. تابعوني يا شباب علشان دايما تجيلكوا كل قراءاتي الجديدة. ولو انت مش مولود برج العذراء وبتسمعني دلوقتي، خليك معانا للآخر، يمكن القراءة دي فيها رسالة ليك. حبيبك بيقول لك I am sorry
I am sorry اهو apology. بيقول لك ان حبيبك هيقول لك I am sorry قريب وهيعتذر، وبيقول لك كمان ان في عرض زواج واتحاد، يعني شراكة. وخلي بالك ان في حد بيمثل عليك ومش مبين حقيقته، لابس ماسك ومش مبين حقيقته. انا عارفة ان برج العذراء ذكي جدا في الحاجات دي. طيب مكملين مع طاقتك ايه يا حبيبي يا اللي بتسمعني؟ طاقتك العاطفية ايه دلوقتي؟ الله الله. دلوقتي برج العذراء بيرجع له حق كان ميت، بيرجع لك خلاص، يعني الحق ده بيرجع لك تمام. وكمان عندك حاجة كنت مستنيها بشغف، وهي بداية جديدة فعلا بتحصل، البداية الجديدة. وبيجي حبيبك يكلمك، حد جديد، حد جديد، انت قفلت علاقة تماما وبيظهر لك حد جديد بيجي وبيكلمك. لما بيكلمك ولما بيواجهك ولما بيحكي لك على اللي في قلبه، انت بتقرر انك انت تنهي العلاقة اللي انت فيها دلوقتي تماما. آه عياط كتير تؤلف طاقتك، ليه كده؟ ليه؟ ليه بتزعلوني؟ بتزعلوني خالص بجد. عايزاكم تحكوا لي حكايتكم في الكومنتات تحت، اكتبوا لي وقولوا لي ايه حكايتكم. Life is very interesting in the end. Some of your greatest pains become your greatest strength. يعني what doesn't kill you make you stronger. أكبر التشالنجز اللي بنقابلها أو التحديات اللي بنقابلها وبننتصر عليها في الحياة هي سبب نجاحنا دايما يا برج العذراء. بلاي بيقول لك إيه؟ الوقت ده وقت جميل جدا للعب ولإنك أنت تمارس حاجات بتحبها. العب، يعني العب بلاي ستيشن، انزل العب كورة مع أصحابك، العبي مع صاحبتك أي حاجة، ماشي. طيب الحبيب الجديد ده عامل ازاي يا شباب او ايه مواصفاته؟ هو خارج من علاقة انفصال، سواء كان ارتباط رسمي او مش رسمي، وبيحتفل دلوقتي وجاي هيتكلم معاك وهيحكي لك على اللي حصل. بيحاول ان هو يكون في عنده آم، ثبات او establishment الحاجة، بيحاول ان هو يخلي اوضاعه المالية والاجتماعية تستقر الى ابعد الحدود. هيجي وهيكلمك وهيفتحك في الموضوع ده وهيقول لك ان هو مثلا بيحاول يشتغل على نفسه في حاجة معينة، او بيحاول ان هو يستقر ماديا، يكون عنده استقرار مادي. وهيقول لك ان هو كان في عنده مشاكل كتير قوي يا برج العذراء، وراجع بعد المشاكل دي يتكلم معاك ويسمعك كلام حب، ويقول لك ان هو فاكر كويس قوي الايام اللي فاتت اللي كانت ما بينكم. وهيقول لك ده لو هو كنت تعرفه قبل كده، او هيقول لك انك انت بتفكره بنفسه وهو صغير، او هيقول لك ان هو بيحب نفسه وهو معاك علشان بيحس بنفسه، بيفتكر نفسه ايام زمان، ايام ما كان صغير. يعني انت بترجع له طاقه كده شبابيه، طاقه طفوليه، بيحس كده ان هو على طبيعته وهو معاك يا برج العذراء. برج العذراء برج جميل، يعني كل حد بيكون مع برج العذراء بيحس كده، بيحس بالأمان، بيحس بالاستقرار، بيحس كده بجراوندينج كده، حاجة كده. برج فعلا يعتمد عليه، برج جدع، يعني اللي هو ايه، الست والراجل بتوع برج العذراء، سواء كان الست او الراجل جدعان، تحس كده فيهم جدعنة كده، رجولة، شهامة، أخلاق ولاد البلد زي ما بنقول. يلا بينا نسأل 3 أسئلة لبرج العذراء ونشوف إجابتهم إيه. أول سؤال، هل لو أنتوا بعيد عن بعض دلوقتي أو مفترقين، هل في رجوع لغاية آخر السنة، لغاية آخر 2025 ولا لأ؟ أيوة في رجوع، ورجوع بقوة بقوة، في رجوع بقوة يا برج العذراء. يلا بينا نشوف. لو انت سنجل او شايف نفسك سنجل، هل بتقابل حد جديد لغاية آخر ديسمبر 2025 ولا لأ؟ انت مش بتقابل بس حد جديد، انت بتقعد في حيرة من امرك، لان بيكون في كذا حد قدامك يا برج العذراء، وبتقعد محتار، يعني بيجي لك كذا حد قدامك، او هو اوريدي في كذا حد قدامك دلوقتي وانت محتار مش عارف تختار مين فيهم. ربنا يسعدكم يا حبايب قلبي، ربنا يسعدكم ويكتب لكم كل خير.
حط سؤال في عقلك وبالك يا برج العذراء ونشوف إجابته سوا ولا لأ. يلا بينا. أيوة، وفي فعلا بداية جديدة وفي فعلا شغل وازدهار مادي انت داخل عليه. لو كنت بتسأل على شغل مقدم عليه أو وظيفة أو حاجة جديدة بتبدأها أو حد هينجح أو هيعمل إيه، فالإجابة نعم ونعم وبقوة. شكرا يا برج العذراء ونورتوني.